يا نزار تسمع واحد يلا مصطفى. انت تسمع طب احنا سامعينها ازاي طيب وهي بتكلمنا ازاي؟ اسمك ايه اسمك ايه انت الحين في اللعبة. قول والله مين هذا اللي بيتكلم. طب انا عايز افهم هي بتتكلم ازاي دلوقتي. انت مخترق اللعبة ولا ايه؟ ايوه يا نهار اسود. صباح العسل. طب انت بتتكلمي ازاي انت مش معانا دلوقتي؟ هو حد مجمع حد انت جايب الجميع؟ لا والله انا ما اعرفكم ما اعرفكم. طب ايه طيب انت هتعفرتينا ولا ايه؟ هنموت بسببك انت. عاد رجعوا عليك. في عربية في عربية. يا مصريين تسمعونا. طيب ايوه عادي. عادي عادي موجودين. انت ارتحت كده بقى؟ تسمعهم اعطيني خلي صوت. بالك بقى. عادهم بيتكلمون. طلع لك طلع لك. عادهم بيتكلمون. يا عم يا عم مين تسمعهم. والله عادهم بيتكلمون والله. ينفع تسكت شوية؟ قال لي ينفع تسكت شوية. ايوه خلاص هم مشوا اصلا. طيب مشوا هم. عايش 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 حلو. يلا نلعب تاني. ماشي. طب ما تنزلي معانا تلعبي معانا. ايه؟ اسمك ايه؟ اديها الاي دي. ما اعرف اخذ الاي دي. يا نهار اسود عمال تعرفي ايه انت النهارده؟ لا اسمك ايه انت؟ انا ما اعرف احد. يا لهوي. واحد ايه؟ محمود لحمة. يا محمود انت من فين يا محمود؟ انا محمد مش محمود. لا عاوزين محمود. محمود مش معانا. طيب دلوقتي نعمل ايه؟ معانا صايد. ينفع صايد؟ ثانية واحدة.